Durant cette séance, je vous propose un exercice tiré d'un contrôle continu, donc qui traite de la deuxième leçon, de la dérivabilité. Donc si vous voulez qu'on fasse des exercices de la leçon, on va le faire. Sinon, si vous voulez qu'on continue de faire des exercices de la première leçon, on va le faire. Parce que j'ai remarqué que du contrôle continu contient des exercices qui appartiennent à la première leçon et deuxième leçon. C'est pour cela que j'ai vu qu'on doit aborder cette leçon aussi. Si vous n'avez pas encore révisé le théorème de Rolle et le théorème des accroissements finis, vous pouvez faire cet exercice tiré du même contrôل. هاد التمرين كذلك مأخوذ من نفس الفرد. الفرد فيه 8 ديال التمارين. Alors imaginez-vous يعني contrôle qui contient. Alors هنا كتعرف بأن البروف عطاك ثم كيطلب منك. دونك انت تما البروف صعب منك عارف بأن راه عطاك عاد كيطلب منك. Alors بالنسبة للتذكير السؤال الأول كيتعلق بمبرهنة رول. إذا كانت عندك اف واحد الدالة متصلة على القطعة أ بي مجال مغلق لأنك ستحسب الصورة ديال أ و بي خصو يكون متصل مجال مغلق أ بي وقابل للاشتقاق على مجال مفتوح أ بي و اف دو أ كتساوي اف دو بي فإنه كيوجد واحد السي من المجال مفتوح أ بي بحيث اف بريم دو سي كتساوي زيرو يعني المشتقة كتنعدم في هذاك سي. ألوغ حنا كذلك تطبيق مباشر لهذا تيوريم دو غول. عندنا بالنسبة لفو remarques. Est-ce que vous voulez qu'on va faire les exercices en arabe ou en français ou bien les deux يكون واحد ميلونج العربية ولا كانوا لي تيرم بالنسبة لي تيرم scientifiques on va les traduire ou bien les énoncer en français. عندنا F et continue sur هذا دونك حنا القطعة اللي غتخدم عليها هي هادي 0 بي sur 2. عندك F et continue sur l'intervalle fermé 0 بي sur 2. انت تشرح لان اف كيلكو سوا اكس من هاد الانترفال فيرمي 0 بي سور 2 فان هاد التعبير ديال داخل راسين اكبر او يساوي 0 وكوسينوس فهي متصلة على ار اكس انت كتضرب اكس باكس كذا متصلة على ار. دونك اف كونتيني سور الانترفال فيرمي 0 بي سور 2 عندنا اف هي ديريفابل قابلة للاشتقاق sur l'intervalle fermé 0 بي سور 2. قبل أن نحسب الصورة ديال 0 بي سور 2 on va calculer هاد المشتقة لأننا سنحتاجها المشتقة. وعندنا اف بريم دو اكس تساوي دونك إلا حسبتو المشتقة دونك عندك مشتقة ديال لا راسين دو اي كتساوي اي بريم على 2 في لا راسين دو اي. دونك سنشتق هاد التعبير اللي داخل لا راسين. دونك إلا اشتقيناه المشتقة ديال اكس ستعطينا واحد في كوس دو اكس دونك ستعطينا كوس دو اكس ناقص لأن المشتقة ديال كوس هي موان سينوس اكس دونك ناقص اكس في سينوس دو اكس الكل على 2 في لا راسين دو اكس في كوس اكس. دونك ديريفابل هاد المشتقة دونك هاد بحال هنايا لا تنعدم في هاد الانترفال اوفير 0 بي sur 2. Et nous avons f de 0 يساوي احسب صورة الصفر دونك ستعطيك الصفر لأن 0 في كوس دو 0 كوس دو 0 هو واحد 0 في واحد صفر دونك لا راسين دو 0 تعطيك صفر. et f de p sur 2 يساوي كوس بي sur 2 سيعطيك الصفر دونك بي sur 2 ستعطيك الصفر لا راسين دو 0 سي 0. f de p sur 2 يساوي f de 0 يساوي الصفر. هاي دونك عندنا f de 0 f de a كتساوي لنا f de b. دونك دابخي نخص حاجة جديدة ما يكفينيش.
Donc d'après le théorème de Rolle, donc il existe شنو سماوه هما سماوه A. Il existe un A qui appartient à l'intervalle ouvert 0 pi sur 2 tel que المشتقة حسبناه هنا. ها هو التعبير ديال المشتقة هو هذا. دونك tel que cos de A موان A في سينوس دو A على 2 في لاراسين دو A كوس دو A يساوي الصفر. يعني المشتقة كتنعدم في هاد النقطة A. سيتادير يوجد A ينتمي لهاد الانترفال 0 بي سور 2 تيل كو. دونك هاد التعبير ينعدم ديال المشتقة يعني البسط هو الذي ينعدم. يعني كوس دو A ناقص A في سينوس دو A يساوي الصفر. لكن أنت ينبغي أن تحصل على هذا التعبير هذا. لذلك هذا التعبير اللي عطاوك هما يمكن أن تعيد كتابته. طونجون دو A على واحد دو A كيساوي لك دونك A. هاد A مضروبة في طونجون دو A. هاد الواحد ترجعو لهنا ناقص واحد كيساوي الصفر. يعني طونجون دو A على واحد كيساوي واحد على A. يعني A في طونجون دو A ناقص واحد كتساوي الصفر. إذن يعني دونك يوجد A كذا. باش نحصل على التعبير ديال طونجون دونك خصني نضرب نضرب في واحد على كوس دو A. دونك تيل كو كوس دو A دونك ولا بالأحرى موان نقسم على موان كوس دو A باش هنا يعطيني موان زان وهنا يعطيني. دونك هنا موان A سينوس دو A على موان كوس دو A. هذه كذلك إلا ضربتها في واحد على ناقص كوس دو A ستعطيني الصفر. إذا يوجد A ينتمي لهذا المجال تيل كو كوس دو A ناقص كوس دو A سيعطيك موان زان. هذه ستعطيك ناقص A في طونجون دو A كيساوي الصفر. أي دونك يوجد ومنه عفوا ستعطيك بلس زائد A زائد موان مع الموان زائد A تيل كو دونك طونجون دو A A في طونجون دو A كتساوي لك واحد. هاد الأ تقسم عليه دونك لا ينعدم كينتمي للمجال مفتوح. دونك تيل كو طونجون دو A كيساوي واحد على A ومنه المطلوب. بالنسبة للتمرين الثاني أو السؤال الثاني يتعلق بمبرهنات التزايدات المنتهية. بالنسبة لنص مبرهنات التزايدات المنتهية إذا كانت عندك كيف متصلة على القطعة AB وقابلة للاشتقاق على مجال مفتوح AB فإنه يوجد C من مجال مفتوح AB تيل كو دونك F دو B ناقص F دو A على B موان A يساوي F بريم دو C. هذا هو نص مبرهنات التزايد المنتهية. Le théorème des accroissements fini. Alors نطبقوها على هاد. Alors بتطبيق مبرهنة التزايد المنتهية بين أنه يوجد بينتمي للمجال مفتوح 0 بي سور 3 بحيث F بريم دو B كيساوي لنا لا راسين ديال 3 على بي 2 بي. نرجعو هنايا باش تبقى هاد لا غير قدامكم إلا مسبقلكمش شفتوها. الوغ عندنا هاد اف غنطبقو على هاد اف هادي بطبيعة الحال. عندنا اف اي كونتيني سور هاد الانترفال فيرمي 0 بي سور 3. يمكن أن تبين ذلك. دونك هاد التعبير لكل إكس من هذا المجال فهو موجب أكبر أو يساوي الصفر. اف قابلة للاشتقاق et dérivable
sur l'intervalle ouvert 0 pi sur 3. Donc, d'après le théorème des accroissements finis, le théorème des accroissements finis, TVI, théorème des accroissements finis. TAF. Alors, فإنه يوجد شنو بين أنه يوجد ماذا B. Il existe un P ينتمي المجال ouvert 0 pi sur 3 tel que f de B قلنا moins f de A على B moins A تساوي f prime de C tel que f de B في هذه الحالة هو P sur 3 يعني f de P sur 3 ناقص f de 0 على P sur 3 moins 0 يساوي f prime de B سموه B. يعني il existe un B ينتمي لهذا المجال المفتوح 0 P sur 3 tel que f de P sur 3 ستحسب f de P sur 3 بهذا الدالة. دونك سيعطيك لا راسين دونك سيعطيك لا راسين ديال P sur 3 قوس ديال P sur 3 هي 1 على 2 دونك 1 على 2 دونك est égal à la racine de P sur 3 نضربها في 1 demi. f de 0 حسبناها من قبل يساوي 0 دونك لا داعي لكتابة موان 0 على P sur 3 كذلك سيعطيك موان 0 دونك على P sur 3 كتساوي لنا f بريم دو B. دونك هذه يمكن أو هاد f باش نحصلو على التعبير اللي بغاوه هما. دونك هذه ندخلوها فقط أن تغير في التعبير هذا B ينتمي للمجال 0 P sur 3 هذا تيركو هذه نرجعوها لهاد الطرف تيركو f بريم دو B est égal. دونك هذه ندخلوها داخل راسين تصبح لدينا دونك 3 au carré على دونك على P au carré مضروبة في P sur 3 مضروبة في 1 demi تختزل ب 3 هنا وهنا تختزل ب P هنا وهنا دونك tel que f prime de B est égal دونك يبقى لديك فقط 3 sur P 3 sur 2P 3 sur 2P ومنه المطلوب دونك يوجد B ينتمي للمجال ouvert إذا شكرا لكم على المتابعة ونلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم. في البداية أبدأ بتمارين تطبيقية مباشرة ثم حاولوا تمروا التمارين متدرجة في الصعوبة. بالنسبة لتمرين آخر لمن أراد أن ينجزه واللي مأخوذ كذلك من نفس الفصل يتعلق بالدالة العكسية وأشياء أخرى. إذن ها هو نفس التمرين. دونك نديرو بوز اللي بغا يخدمو هو هذا.